بتمنى نهاركم يكون حلو مليء بالسعادة والطاقة الإيجابية بالرغم من الظروف اللي عم نمر فيها بلبنان، ولكن ما بيخلى الأمر من لحظة سعادة بنقطفها من هون ولا من مش نهار عادي. اليوم عيد ميلادي، والأجمل أني عم بحتفل فيه بالمكان اللي بحبه أكتر شي، الإذاعة. بين المايك والأصوات اللي بتعبي المكان حسيت إنه هيدي اللحظة هي أنا. كل سنة كنت أحتفل بطريقة مختلفة، بس هالمرة كان الإحساس حلو كتير لأني عم بحتفل وأنا عم بعمل الشي اللي بحبه، الشي اللي تعبت كرماله والشي اللي حلمت فيه من أنا وصغيرة. يمكن العمر بيتغير بس الشغف ما لازم يتغير أبداً. كل سنة جديدة هي فرصة نحمد فيها الله على اللي صار ونكمل بحب أكتر. عيد ميلادي اليوم، بس فعلاً الحياة الحلوة تبدأ كل مرة من المكان اللي بتحبه. هيدا كان نهاري بالإذاعة، ونسيت خبركن إنه اليوم كمان هو نهار عيد ميلادي، فما تنسوا تتمنوا لي الخير مثل ما تمنيت لكم إياه من الصبح.